زي دلوقتي ما اتعلمنا الف ب ت س. الدرس ده درس عربي لازم تحفظوه. استنى بقى استنى بقى، انت عمال بتشرح وتتكلم والآلة كمان عمالة تهز دماغها وهي مش فاهمة أي حاجة. ايه ده؟ يعني انا بشرح كل ده وانت مش فاهمه حاجه يا حبيبه؟ على فكره اختك الصغيره فاهمه عنك وبتعرف كل حاجه عنك. قولي لي يا حبيبه الف ب. ألف ب ت س. جدع يا حبيبه جدع. شفت اختك؟ شفت اختك؟ هي اللي فاهمه وهي اللي عارفه وانت مش عارفه حاجه. اختك الصغيره اتعلمي منها. حرام عليكم، انا واقف هنا من الصبح عايز اكل، بطني وجعاني. قوم انت يا نصحى قولي لي انا شرحت ايه من شويه. يلا. انت بتقول ايه يا بابا؟ انا ما اعرفش حاجه وما شفتش حاجه. ما انتش فاهمه حاجه؟ حرام عليكي حرام عليكي. انت بتقول ايه؟ مش فاهمه حاجه؟ حرام اموتك يعني اموتك.